ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا. دلوقتي هنعمل مع بعض كيكه حلوه قوي هتعجبكم، سهله مكوناتها بسيطه. انا دلوقتي معايا علبه تلاجة زي كده، اللي ما عندوش صينيه يعني بتاعت الكيكه. علبه تلاجة زي كده زي ما انتم شايفين. هجيب كيس التلاجة وادخله كده، ممكن لو استريتش ماشي مفيش مشكله، وادخله كده اهو. كده انا حطيت كيس التلاجة معانا بقى البسكوت، اي نوع بسكوت بس المهم يكون ساده. هفكه كده، هوريكم احنا هنرصه ازاي. هفكه كله بس معايا عشان ايه ننجز الفيديو، بس عشان ايه ما اطولش عليكم الفيديو. كده انا فكيت البسكوت. تعالوا بقى معانا احنا هرصه كده، شايفين كده اهو شايفين انا هرصه ازاي كده اهو سوا واحد. خلاص كده هنلف كده اهو زي ما انتوا شايفين اهو. المهم ان انا هلف العلبه كلها بالبسكوت بتاعنا اهو كده. احط في الارضيه كده عشان ايه ما يقعش، تسندها كده. خلاص كده انا عملت قصتها كده. هكمل برضو معاكم وهنعمل الصوص بتاع الكيكه. خلاص كده انا رصيت الصينيه اهو، شايفينه عامل ازاي. هحاول ان انا اضيق عشان ايه يمسكوا بعض. خلاص كده احط بقى في الارضيه في الارض كده كده. خلاص معانا. بصوا يا حبايبي، انا كسرت البسكوت كده زي ما انتوا شايفين كده اهو، قطع صغيره اهي زي ما انتوا شايفين كده. احنا هنشيل البسكوت بتاعنا. الكريمه بتاعت الكيكه بتاعتنا كوبايتين، لا 3 كوبايات لبن. ادالك واحده ماما، انا 2. كده ال3 بتوعنا 3 كوبايات لبن. احنا حطينا 3 كوبايات لبن بتوعنا. هنحط معاهم معلقتين نشا كبيره، المعلقه الكبيره دي اهو. نحط معلقتين كبار معانا كده، واحده كده 2. خلاص كده عشان المعلقه التانية كانت صغيره قليله. هنقلبهم في بعض كده مع بعض. يعني كله ده على البارد، لسه ما حطيتوش على البوتاجاز. خلاص كده هحط معلقتين كبار من الكاكاو الخام وهنروح على البوتاجاز اهو. هنقلبهم مع بعض كده على البارد اهو، وهروح على البوتاجاز وارجع لكم تاني. ورجعت لكم حبايبي بعد ما عملت الصوص بتاع الكيكه بتاعتنا. شايفينه عامل ازاي كده. هنزل عليه كعبين من الشوكولاته زي ما انتم شايفين كده. انا مش هسيبه يسيح مع السخونيه بتاعت الصوص بتاع الكيكه بتاعتنا. شايفينه ساح ازاي. هنزل عليه معلقه من الزبده برضو هتسيح مع السخونيه كده زي ما انتم شايفين كده. هسيبهم اهو، افضل اقلب فيهم لحد ما يسيحوا. على فكره معلش انا نسيت، وانا حطيت معلقتين سكر
عشان انا نسيت السكر فحطيت معلقتين سكر فيه. يبقى المكونات بتاعتنا هنقولها تاني: 3 كوبايات من اللبن، معلقتين سكر كبار، معلقتين نشا كبار، معلقتين كده اهو. خلاص بقت معانا سايحه، الشوكولاته بتاعتنا ساحت فيها. خلاص كده هنجيب البسكوت بتاعنا، هننزل عليه الخليط بتاعنا كده زي ما انتم شايفين. واقلب لحد البسكوت بتاعنا ما يدوب في الخلطه. خلاص كده بقت تمام معايا اهي. خلاص كده تمام. هجيب بقى العلبه بتاعتنا اللي احنا عاملينها بالبسكوت زي ما انتم شايفين كده، هنزل عليها بالراحه بالخليط بتاعنا كده اهو. هسويها اهو كده. خلاص كده اهي، هسويها كده اهو. وانا معايا 6 كمية من البسكوت تاني هرصهم كده من فوق اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. كده رجعت لكم حبايبي بعد ما حطيتها في التلاجة لمدة 3 ساعات بالظبط. الكيكه بتاعتنا بقت معايا بالشكل ده اهو، شايفين عامله ازاي. هجيب الطبق بتاعنا اللي انا هحطه فيه وهقلبها كده اهو، وهشيل العلبه بتاعتنا اهي. شايفين بقت عامله ازاي اهي، شايفينها ازاي. همسك، احنا لسه هنزينها تاني بزايد معايا صوص من اللي انا عملته خلطت بيه البسكوت اللي هو الحشوه اللي جوه، فقلت ايه هنزين بيه الشوكولاته. لو ما معاكيش لو ما زادش معاكي ممكن تعملي ايه صوص تاني وتزودي بيه الكيكه بتاعتك. خلاص كده اهو. بعد ما هحطها هزينها زي ما انتم شايفين كده اهو. شايفين عامله ازاي. لازم اغرقها عشان تبقى ايه البسكوت بتاعنا يدوب، عشان لما اجي اقطعها قطع تبقى دايبه وايه شكلها حلو. بصوا اهي. هخلصها وارجع لكم تاني. رجعت لكم حبايبي بعد ما زوقتها. بصوا شكلها عامل ازاي، شفتوا جمالها كده. انا حطيت لها كريز زي ما انتم شايفين. الكيكه بتاعتنا دي طعمها حلو وجربوها هتعجبكم قوي. هي المفروض ان انا احطها ساعه بعد انا ما زوقتها كده، بس انا هقطعها معاكم عشان ايه اوريها لكم من جوه عامله ازاي اهي. هي المفروض تبقى ايه عايزه تتحط في التلاجة لمده ساعه معاكم عشان تمسك معاكم. شايفين جمالها من جوه عامل ازاي اهي. شايفينها عامله ازاي. هتبقى كده. يا ريت تجربوها وتكتبوا لي في الكومنتات ايه رايكم فيها، واللي ما اشتركش ينزل يشترك وتفعلوا لي الجرس، تعملوا لي لايكات كتير عشان انا بلايكاتكم بتشجع وبجيب لكم كل وصفات جديده. واستنوني.